نفسك في حاجة معينة في الدنيا، عملت ايه عشان توصل لها او عملت ايه عشان تحققها؟ يعني مش معقول تبقى بتحب بنت وما عملتش حاجة عشان توصل لها او عشان تحبها، مش معقول تبقى بتحب تخصص او في مجال معين وانت ما بتدورش عليه. كتير جدا بيصعب عليا والله من دكاترة، انا نفسي اتخصص مش عارف ايه. طيب انت ذاكرت المحاضرات اللي بتتكلم عن التخصص ده اللي موجودة على اليوتيوب اللي بالعربي خلصتها ولا لا؟ انا عاوز بس انا نفسي اتجوز البنت دي. طب انت عملت حاجة عشان تتجوز البنت دي؟ يعني نظفت جواك، سعيت، عملت حاجة حلوة جواك عشان تتجوز البنت دي؟ لا، يعني انت عايز بس، يعني احنا هنفضل عايشين عايزين بس واحنا ما عملناش حاجه او ما بنعملش حاجه في حياتنا؟ اسال نفسك كل يوم انا عملت ايه النهارده عشان اوصل للي انا عايزه. انا مثلا حابب تخصص معين، كل يوم بسال نفسي عملت ايه النهارده عشان اوصل للتخصص ده او عشان ابقى شاطر في التخصص ده. اصلا انا لسه ما سجلتش ماسترز. ايوه ماشي، ما احنا ما بنتكلمش في ماسترز، احنا بنتكلم انت اتعلمت حاجه فيه النهارده ولا لا؟ هتفضل عاوز؟ اصل لو هتفضل عاوز فكل الناس عايزه، انت مش لوحدك اللي عاوز. اللي عايز اوصله لك انك اعمل اي حاجه، لكن ما تبقاش قاعد عاوز وسكرولينج، عاوز سكرولينج، عاوز ما خدتش خطوه يبقى ما تتكلمش. اصل التوفيق، اصل ربنا، اصل ما تيسرتش، انت اصلا ما عملتش حاجه. المشكله ان احنا متعودين من واحنا صغيرين اي حاجه عايزينها حد بيجيبها لنا. يعني اول ما تعوز حاجه بابا وماما يجيبوها لك. ده ما بيحصلش في الحقيقه. اوعى تكون فاكر لما تبقى عاوز حد هيجي يقول لك لا بس يا جماعه هاتوا الراجل ده عاوز مش عارف ايه ادوهوله. مفيش الكلام ده. عايز حاجه قوم اتحرك اشتغل عشانها، لكن جو انا عاوز وقاعد ما بعملش حاجه ده ملوش لازمه. الكارثه انك تبقى كمان عاوز وما بتعملش حاجه وتقعد تلعن الظروف والزمن والنصيب انك ما جاتلكش الحاجه اللي انت عاوزها. يا جماعه هو انت بتهزر وتبقى شايف الدنيا وحشه بقى والدنيا حطت عليا والدنيا ماشيه بظهرها، وللاسف دماغك بتقعد تفترض ان اللي انت بتعمله ده ملوش لازمه. حبيبي ذاكر المحاضرات، حبيبي خد خطوه بس واعمل اللي عليك. يعني امشي اتحرك خد خطوات، لكن قاعد ما بتعملش حاجه ومستني مش هتيجي حاجه. خد خطوات وبعد كده ربنا هيكرمك. ازاي بقى؟ دي مش بتاعتك. يكفي انك لما هتتحرك انت من جواك هتتغير، تبقى بتسعى وانت مبسوط وانت حاسس ان انا بعمل حاجه حلوه، وصلت للحاجه اللي انت نفسك تعملها، خير وبركه، هو ده اللي انت كنت عايز تحققه. ما وصلتلوش هتلاقي نفسك اتغيرت، بقيت حاجه احلى وبقيت بتدور على حاجات تانية احلى واحلى تسعى لها. وتو بي اونست، مفيش حد اتحرك او اخد خطوه في حاجه الا ووصل وحقق حاجه.